بسم الله الرحمن الرحيم. يا ظهير يا كبير يا كافي يا شافي يا شامخ يا باذق يا كافي يا شافي يا مفتح الأبواب يا علي يا عظيم يا كافي يا شافي يا طالب يا غالب يا كافي يا شافي يا مفتح الأبواب يا ناصر يا منتصر يا كافي يا شافي يا طهور يا شكور يا كافي يا شافي يا مفتح الأبواب يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي يا قاضي يا عادل يا كافي يا شافي يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. يا كافي يا شافي يا مفتح الأبواب يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي يا قاضي يا عادل يا كافي يا شافي يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على
اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن